السلام عليكم ورحمة الله. النهارده إن شاء الله هنعمل سلطة الكروسلو. واحدة واحدة كده شوف عرفنا الطريقة. السلام عليكم. احنا معانا مايونيز ومعانا عسل ابيض ومعانا زبادي ساده ومعانا خل وفي زيت زيتون، بس انا الصراحه معيش في الشغل زيت زيتون. تمام. في ناس بتحط المكونات دي يا استاذ علي وبتزود زبيب، وفي ناس بتزود جوز هند، وفي ناس بتزود كمبود اناناس. تمام، يعني كمبود اناناس، جوز هند بشره اللي هو الناعم، وفي ناس بتحط كمان كمبود اناناس. احنا بس بنحط المايونيز. بسم الله الرحمن الرحيم. طريقه بالتفصيل معاكم اهوت. أول حاجة بننزل إيه؟ المايونيز بالأساس. اي حاجه فيهم، لا اي حاجه، اصل كله هيختلط ببعضه عامه يعني. مش تفرق يعني. هم كلهم هيجوا على بعض دلوقتي. اول علبه معانا اهوت. بس مش العلبة الكبيرة بتكون أفضل يا شيف؟ والله بتكون افضل، بس انا كاتب على 5 برطمانات صغيرين لان الشغلانه 800 فرد او 600 فرد. انما لما تبقى اكبر من كده مثلا 1000 او 1200 1000 بيبقى ونص في بالكيلو. بنجيب ال 5 جردل. كيلو الكبير. بيبقى 5 كيلو على بعضه. لكن مفيش جراد الكيلوات أو كده. لا كيلوهات لا. برطمانات الجزاز معلش نص كيلو ربع كيلو. بس طبعا انضف مايونيز اللي هو هولز، انضف حاجه، انضف نوع اللي هو هانز ده، انضف نوع في المايونيز، لا يعلى عليه. طعم وريحه ولون ابيض زي البفته، بيطلع معاك شغل 10 على 10 على 10 الصراحه يعني الحاج اتجاه. بس طبعا مش كل البقاله او كل المحلات بتاعت طلبات الافراح بيكون متوفر فيها النوع ده. فهو بيجيب لك المتوفر اهو. هنجيبوا العسل الاخر نفضوه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اللهم صل على النبي. طبعا يا جماعة ما اشتريتش إيه قد إيه يعني، صح يا شيف؟ لا انا عامل 3 كرنبات. 3 كرنبات كابيتشو. انا معايا 4، عملت 3 وخليت واحده احتياطي، وبشر عليها في حدود 10 جزرات او 12 جزران. تمام. اللهم صل على النبي. ادي كيلو عسل ابيض. تمام. و4 برطمانات مايونيز و8 علب زبادي. لان انا ما بنكترش لان كتره هيخلي الكرنب مني سايح. واخد بال حضرتك؟ سايح. كتر ايه بقى العسل؟ كتر الخلطه كلها على بعضها. يعني انا كمان بنعملها كده وبنكب اول باول ونجلب. احتاجت مني بنكمل، ما احتاجتش خلاص ما بنحطش بقيه الخلطه، بنشيلها على جنب. يا اما نديها للزبون يا اما نكمل بقى على كرنبه ثانيه لو انا احتجتها في الشغل، نقطع وانا شغال ونشتغل بيها. تمام. وادي الزبادي الاخرى اهو. ادي كده 2. اساسي الزبادي ساده يا شيخ؟ طبعا ينفع اللي هو البلدي؟ وممكن كمان نجيب، يعني احنا عملناها في فيديو قبل كده عالي عندي على القناه معلش. جبت علبتين فروت برتقال، فروت مانجا، بتديها لون يعني، بتديها لون وطعم حلو جميل. بس المره دي احنا عاملينها ايه؟ ساده. عشان تبقى لونها ابيض، اللون الطبيعي. بس هي دي يعني يعتبر كالمعتاد في الافراح اللي هو الطبيعي ده. اللي هو الطبيعي ومش كل المناطق اللي بتعمله على فكره. يعني مش كل المناطق، احنا اكتر ناس بنعمله في الافراح في الشغل بتوع تال بارود البحيره عامه يعني. لان طبعا كل منطقه بتختلف عن المنطقه الثانيه في الشغل بتاعها. كل مكان وليه شغله. كل مكان وليه اصناف معينه. يعني اصناف معينه الناس يعني متعوده عليها. طبعا حضرتك يا شيف اي مكان بتنزله بتلاقي برضو الزبون بيطلب منك شغل مثلا مختلف عن انا بنبقى عندي الزبون ميسر مش مخير. يقول لي انا عايز 1 2 3. والله لقيت 1 2 3 دول فيهم نوع بيتهدر على البوفيه والناس مش مرغوبه فيه، وزي ما بيطلع على البوفيه بيرجع ويتهدر اخر الشغل، بيقول والله الوضع 1 2 3. لد عليه جه معايا ماشي، مفيش خلاص نعمله اللي هو عايزه، هو حر. بس انا بنبقى بنبقى وضحت له الامور بحيث ان انا ما يجيش في الاخر شايلني انا الليله كلها ويقول لي انت عملت لي وخليت لي وسويت لي، واخد بالك؟ فانا بنديله فكره الاول على على نظام الشغل، ايه اللي مرغوب، ايه اللي بيتاكل على البوفيه. لان طبعا من كتر شغلي وخبرتي في الشغل عارف ايه اللي بيتجابل على البوفيه، ايه اللي بيتاكل، ايه اللي ما بيتاكلش، ايه اللي مرغوب الناس ما بتجيش عليه، ايه اللي الناس ما يعني كده يعني. تمام. واخد بال حضرتك؟ بعد كده نزلنا خلطتها كلها نجيبوا شويه خل. تمام. ونقلبوهم على بعض. زي ما قلنا ممكن نجيبوا تذكرتين فروت ونعملوهم عادي. طبعا لو في سنه زيت زيتون يبقى جميل. بس طبعا ما ينفعش زيت كريستال عشان كده ما بنحطوش. زيت زيتون يا شيخ؟ زيت زيتون
طب ليه بقى زيت الزيتون؟ بيديله لمعه ويديله طعم في نفس الوقت. ادي الكرنب يا استاذ علي، الكرنب اهو احنا مقطعينه وبشرين عليه جزر. ده متقطع بالسكينه كده؟ السكينه ناعم، مقطعينه ناعم. السكينه يا استاذ علي اهو. اهم حاجه المنظر الطبيعي اللي ورايا. تسلم ايدك يا شيف. طبعا انت ما بتختارش المكان يا شيف، فده بيبقى غصب عننا طبعا. انا ظروفي حاكم عليا، الشغل كده حاكم عليا، هنعمل ايه؟ هنقول للزبون لا والنبي هات لي مكان 5 نجوم، هات لي عيش، احنا شغلنا كله في الارياف. في اوقات تروح تلاقي مكان ما شاء الله عليه يفتح النفس للشغل، في مكان بيبقى غصب عنك. حر وزنقه وزحمه بس هو اكل عيشنا، هنعمله ايه بس؟ لان احيانا الناس برضه بتعلق طول المكان مش عارف ايه. طيب هم بيعلقوا على المكان، ما هم شايفين حاجه ولا دارين بحاجه. معلش لما تشتغل في القاهره وتشتغل في اسكندريه غير ما تشتغل في الارياف وفي الفلاحين. صح ولا ايه؟ مظبوط. لما تشتغل في اماكن زي غير ما تشتغل في الفلاحين. بص يا علي، وطبعا النظافه يا شيف اهم حاجه. يعني بص يا باشا، النظافه لو انت شغال فين اهم حاجه نظافتك انت نظافتك هتخليك تنظف المكان اللي انت شغال فيه. بقول لك على ترابيزات واخد بالك اهو يا باشا. ما بتدوش اي اضافات ثانيه يا شيف؟ لا ما نديش، انا قلت لك هو زيت الزيتون او الفروت برتقال او فروت مانجا، بس انا بنرشح البرتقال، لونه حلو وطعمه حلو، بيدي له كمان لون اصفر. انما هو ده الشغل الطبيعي بتاعنا، يعني الفروت ده اجتهادات مني يعني، واخد بالك. وزي ما قلت لحضرتك برضو في ناس بتحط جوز هند، في ناس بتحط زبيب، بس انا بنعمل الشغل اللي انا اتعلمته، اللي انا اتربيت عليه، اللي انا عارفه. طالما ما دقتش الكلام ده وشفته وملا دماغي ما بنعملوش، ونخاف نعمله الناس ما تبقاش ايه، ما ترغبوش على البوفيه، زي ما يطلع زي ما يرجع. انما ده ما شاء الله يعني ناجح. تعبى كده يا علي ويتقدم على البوفيه بالشكل ده بألف هنا وشفا. شوفوه برضه يا جماعه مع بعض ان شاء الله لما ينزل على البوفيه ان شاء الله. اسمع يا دكتور بعد اذنك، وسع كده. الحاج عصام بيقول لك انت العريس فرحان، بص كده العريس، روح يا دشدوش، روح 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 روح. ايوه ودي مساميرك يا دشدوش. بنفرح، ده الحاج عصام يا عم، ده هو انا بنفرح يا عم. روح يا